راديو جوي باكستان ديجيتال. تقرير خاصة. غزة. حماس تفرج عن آخر الرهائن الإسرائيليين الأحياء في إطار اتفاق وقف إطلاق النار. غزة. أفرجت حركة حماس عن آخر الرهائن الإسرائيليين الأحياء من غزة بموجب اتفاق لوقف إطلاق النار، فيما أرسلت إسرائيل حافلات تقل عشرات الأسرى الفلسطينيين إلى ديارهم في خطوة وصفت بأنها لحظة فرح وارتياح بعد شهور من المعاناة. وقال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أمام البرلمان الإسرائيلي: إن السلام قد وصل إلى الأرض المقدسة، مؤكدا أن الحرب انتهت أخيرا. وقد قوبل خطابه باحتجاج من أحد النواب اليساريين الذي رفع لافتة كتب عليها: اعترفوا بفلسطين. وفي الوقت ذاته عاد آلاف الفلسطينيين إلى منازلهم المدمرة في قطاع غزة ليجدوا مشاهد الخراب والدمار. وتشير التقديرات إلى أن الحرب أودت بحياة أكثر من 68 ألف شخص، وتسببت في نزوح معظم سكان القطاع البالغ عددهم 202 مليون نسمة. وتعتزم إدارة ترامب عقد قمة في منتجع شرم الشيخ بمصر لتثبيت الهدنة وتنفيذ خطة إعادة الإعمار وضمان تدفق المساعدات إلى غزة. ولا تزال قضايا رئيسية عالقة، منها الانسحاب الكامل للقوات الإسرائيلية ومستقبل حكم القطاع ودور حركة حماس. السامعون والمشاهدون الأعزاء، بين الأمل والدموع يعيش الفلسطينيون والإسرائيليون لحظة فارقة في مسيرة السلام. فهل يكون هذا الاتفاق بداية حقيقية لنهاية الحرب؟ شاركونا آراءكم. هذا راديو جيوي باكستان ديجيتال. راديو جيوي باكستان ديجيتال. كان هذا هو تقريرنا الخاص لهذا اليوم. أنا مقدمكم طارق هاشمي. كونوا على تواصل دائم مع راديو جيفي باكستان ديجيتال. دعاؤنا أن يعم الحب والسلام والأخوة في كل مكان تصل إليه أصواتنا وصورنا. شاركونا بآرائكم، وإلى اللقاء في التقرير القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आपकी और हमारी पहचान FM GV पाकिस्तान।